ايوا شوفوا البنات، ها نتوما تبارك الله صايبنا هذا البلاطو. قال لك ولاد اختي شافوني ديك النهاريه صايبتو وبقى فيهم الحال، قالوا لسانه علاش فدوى صايبات السوشي وحنا ما صايباتش لينا. انا قاديت لهم تبارك الله هذا. شوفوا البنات، انت قال لك حنا تباخات، حنا تباخات اباء عن جدا. انا صايبنا هادي وانتم مالين الخير، ونقصنا منه صيفطنا الراجل سانه اختي، هي تا هي باكا صايرة تعوج عليا وشاده ليا البوله الماكينة، ودابا صايبت لهم هادي. حنايا تباخات ماهرات، حنا ما نقولوا كاع تباخات، نقولوا عاد تعلمنا وتزادينا وتعلمنا وشفنا داكشي اللي كيديروا حنا درنا بحالو. صافي البنات، ودابا غنديروا واحد شوية الصوص، غنمشيو دابا نتعشاو. الدراري فرحانين ناشطين كلشي، دابا نمشيو نتعشاو ونرتاحوا لينا مع راسنا، ونقدروا نديروا شي live واحد شوية ونتلاقاو داكشي وهادشي، فهمتونا؟ تباخات انت على رفعه الرمل. يجي لي الضحكة وحق الله. تحية لي من هذا المنبر، وكنشكركم البنات. بلاتي نقلب لكم الكاميرا. ها انتم البنات درنا بلاطو كبير باش يلاه يقاد، راه شاط علينا الروز تبارك الله. المهم هادشي اللي بقى راه تمرمدنا عليه والسلام. صحتكم.